من مدينة تيزنيت إلى سيدي إفني إلى مدينة كلميم. صورت لكم مقطع تيزنيت الداخلة على مشارف الانتهاء، باقي لي غير شي حاجة قليلة. فيديوهات راه حطيتهم لكم في القناة، يمكن لكم تتبعوا معنا. الناس اللي متبعين معنا طريق تيزنيت الداخلة، الناس اللي متبعين معنا ديال هنا هاد القنطرة ديال إنزكان، قنطرة إنزكان اليوم اسبوع تقريبا وهما كيركبوا. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تاخذوا فكرة عامة على l'équipe ديال افريكا ليفل. هادو كانوا معنا في واد سوس وكانوا معنا في واحد المجموعة ديال المناطق، وكانوا معنا في واحد المجموعة ديال المناطق. هذه هي الشاحنة المتخصصة في الرفع. اول حاجة كيتم وضع التوازن، كيجيب واحد الحديدة واحد الطولة غليظة اللي هي هذه، وهذيك الحديدة تيهبطوا شوية بشوية حتى كينزلوا لهاد البلاصة. قداميين تيتبعوا لهم اللورانيين، من بعد تخرج لينا l'axe ديالها وكيهز لينا جوج ديال contrepoids هما هادو. بالنسبة لل contrepoids كاينه وحده صغيرة وحده كبيرة. الصغيرة فيها 12 طن، والكبيرة فيها 20 طن. شا هادي فيها 12 طن وهادي فيها 20 طن. هنايا كيستعملوا 32 طن، كيستعملوا الكبيرة وكيعاود يستعملوا لينا الصغيرة. contrepoids هذاك ديال التوازن اللي خدامين فيه اللي هو هذا. بعد ما كتحط هذيك الحديدة مباشرة كينزل على الحديدة التحتانيه، كينزل هاد ال vérin من هنا ومن لهيه صافي، وكيوقف باش توقف لينا الشاحنة الرافعه. مجرد ما كتوقف لينا الرافعه كيجيو لهنايا افريكا ليفل. هنايا كما كتشوفوا عندنا الفوق 10 طن والتحت 20 طن. اللي كتعطينا 32 طن في ال total. بلاتي نتاكدوا مزيان، نسولو نتاكدوا مزيان. هذا سميتو ال dolly. هذا سميتو ال dolly. الشوفيطرات وتجي incliné، تجي marche arrière. هادي فيها 10 طن ولا 20 طن؟ 32 طن. 32. هاد العريضة فيها 20 ولا 10. اييه. هادي فيها 12. اييه. 10 10. 12 في 10 في 10 في 10. لا كاينه 3 دابا دايرة. 3. كاينه 32. وتحت ملي كتبغي 54. كاينه 54 وكاينه 74. كاينه 32. كاينه 54. كاينه 54. وكاينه 74. وكاينه في 74 على حسب les poutres ياك. على حسب la portée دابا. على حسب la portée. دابا ديك 74 لعبنا بها في الراس ليها وغنلعبوا بها في الراس. دابا 74 لعبتوا بها في الدخلة من الليل. départ من ليها وفي الاخر دابا هنا. وعاد لعبوا بها في هذوك الكيليات. وعلاش درتوا لهم هذيك اللعبة؟ على حسب la portée، كيكون عندك la portée ال fond d'eau بعيد عليك. ملي كيكون ال fond d'eau بعيد خصك تقل. حيت قد ما كتخرج la flèche دابا الوقت اللي كتخرج la portée بجوج واخا عندهم le même. دابا سرحتي غيمشي لك غيمشي لك ال tonnage. خرجتي بزاف غيمشي لك ال tonnage. دابا ملي كتخرج كيضيع لك ال tonnage، وملي كتعاود ترجع خص ديما ال contrepoids لعب عليه. فهمتي دابا شنو كاين. واخا هذوك les poutres عندهم نفس ال tonne تقريبا. هذيك ال poutre شحال فيها؟ فيها 110. 110 في الوحدة. شكرا بزاف بارك الله فيك صديقي. كما شفتوا خدينا من عند ال chef d'équipe، عطانا فكرة عامة على حسب اشنو كاين. هذا ال dolly غادي نشوفوا كيفاش غيخدموا به. كيكون فيه الموتور ديالو من هنايا، هذاك كيبراكي، وهذا حتى هو تيبراكي. شوف حتى هو تيبراكي. دابا عندنا 12 في 10 في 10 هي 32 ياك، هي 32. 32 هنا حيت هادو قراب كما قال لنا الشيف، قراب 32 كافيه. ومني غيخدموا في الوسط تيوليو خدامين بالخمسينات، هنا العشرينات هنا الخمسينات. ومني كيخرجوا لهنايا مع الكاميو هذاك البوجي كيدخل لهنايا كتولي la flèche كتخرج بزاف. وقت اللي كتخرج la flèche كيولي عندهم مشكل، كيطلعوا للسبعينات. هادو les pochard كل واحد غيدير الخدمة ديالو. كاينين 4 ديال les pochards ب4 ديال les dollies. هما كيقادوا لهم الارضية هكا، كيقادوا لهم الارضية. واحد الارضية راه داخله في العملية ديال ال sécurité. صافي غيدخل دابا مول ال compacteur. صافي دابا داز مول الرشان، من الرشان خداو ال remblai عاود ضربوه عمرو به البلايص. صافي يدخل دابا مول ال compacteur باش يكومباكتي على حساب الارضية، حيت هذاك باش ما يتبورباش ليهم هنايا البوجيات هذوك الرافعات باش ما يتبورباوش ليهم هنايا. غيجيو دابا باش يخدموا في هاد الربعه جوج في جوج، وغيبقاو ليهم هادو على حساب غدا، على حساب غدا ياك، باش نجي نشوفوا هذيك 74 كيفاش كيديروها وعلاش بالضبط داروا هذيك 74. ثاني حاجة غادي نشوفوا اليوم، غادي نشوفوا غير العملية ديال كيفاش غينقلوا لينا هاد ال produit من هنايا. وغادي يهزوه يديوه لتحت، وغادي نشوفوا العملية ديال، تبعتوا معنا بعدا من الاول العملية ديال لي هذوك العملية ديال السوميجات كيفاش خدموهم، وشفتوا معنا العملية ديال كيفاش حفروا لينا هنايا بال sondage، وشفتوا لنا العملية ديال كيفاش حطوا لينا les pieux، وشفتوا العملية السوميلات كيفاش عاوتاني داروهم، وكيفاش جاو لهادوك les piliers كيفاش حطوهم، وكيفاش حطوا هادوك les chauffettes. غيبقى لينا هادوك الجيل اللي من لهيه، غتبقى لنا ديك الجيل اللي من لهيه باش غادي نشوفوا هادوك les bosses ولا هادوك les contre-bosses، وغادي نشوفوا هذاك الوسطاني راه هو فينا هذاك ال butée كيفاش محطوط، باش تكون عندكم فكرة عامة على القنطرة، les mots techniques ديالها وكل حاجة لاش كتصلح.